عافية بس. وين تريد من الولاد بهالبرد يا ولد؟ انت ايش؟ اليوم اشرب من دمك، بس قول لي ايش لعبت بينا؟ شوف ايش طول لسانه. اسكت خلني اراسلك، بس قول لي ايش لعبت؟ ادري على الباتريوت، هم لو على الباتريوت كان خلصت. يعني ما خليت glass وما كسرته، شققت كتبي، اكلت المساحات، ايش بيك جنة مشلوب؟ يكسر بال glass ات وهلا مكيفين. ايه شوف شلون كسر ال glass، وهذيش ماما راح تنجلط من وراك. كأنك مباب دفع العدل. حبيبي تدري شو تسوي؟ تروح على اهلك تاخذهم وتفارجونا، بعد لا تجونا. وهجمتوا البيت، انتوا خطار سيحة مناجين، والمصيبة يرضع لهاية. انت مو تويتك اكلت 7 رغفان على العشاء. شنو الطفل المشاغب؟ oh my God يا boys، امشي حياتي خلنا نذبك.